مرحبا بكم في نوفل فيديو. مرحبا بكم عندي، مرحبا بكم في بيناتنا. You show me. Alors, هاد la vidéo c'est la vidéo la plus demandée là sur YouTube, là sur Instagram, là partout. هي comment je prends soin de mes cheveux bouclés ولا شنو هي لا روتين ديالي ديال شعري بوكلي. الا هبطتوا شويه في لاشين غتلقاو بلي ديجا درت وحده قديمه فاش كان شعري طويل فاش كنت في فرنسا. Et d'abord, je vais dire une autre. Et la vidéo, elle est spécialisée pour Nes. Ils ont perdu les boucles d'album. Il y a le lisseur, il y a le tartaiba, il y a la kératine, il y a la décoloration, donc c'est une vidéo spécialement pour Nes. Alors, la première chose que je vais vous dire, ne perdez pas espoir du tout, vraiment du tout. خاصكم الصبر. وأول حاجة خاصكم ديروها هي تضربوا أحسن تقطيعة شعركم. سي كنكبروا الكبده على الشعر ولكن راه داك التحتاني ديالكم راه مات ما بقى فيه ما يتنقد نهائيا. اي باش ما تبقاوش تقلوا على لي غاسين ديالكم وتا لي غاسين ما يوقع فيهم حتى حاجه، قطعوا شعركم. اول حاجه قطعوا شعركم. ثاني حاجه صبروا فريمون في هاد لا بيريود حيت الشعر كيبدا يتبوك من بلايص وبلايص لا وداكشي افيك لو طون عاد vous allez récupérer la texture ديال شعركم و vos boucles شويه بشويه. دونك في هذيك لا بيريود ما تقنطوش، اسيو تلقاو دي هير ستايلز اللي كيجيو مع شعركم بحال داك الساعه ولكن المهم هو دونت كيفين اي ما تستعملوش داكشي ديال لا شالور ولي بوكلور ولا ليسور وداكشي. هادي اول حاجه. ثاني حاجه هاد الطريقه هادي اللي غنوريكم استعملوها فريمون سا ايد بوكو. بحال اللي قلت لكم انا ملي قطعت شعري جا ديكولوري لي بوكل ديالي تبدلوا ليا اي دوكو هاد الطريقه ما ايدي شويه بشويه انني نعاود جو ريبرون اون روتين جديده بور لي شوفو كور اي كي سون كولوري. راه ماشي نفس لا روتين، راه ما يمكنش ديروا نفس الحاجه حيتاش ملي كنصبغوا شعرنا ولا ملي كنديكولوريو شعرنا لا ناتور ديال الشعر كتبدل. دونك بحال ما بقاش شعركم بحال عاد كتعلموا معاه شويه بشويه. داكشي علاش ما بقي انورمون دو طون باش ندير لكم هاد لا فيديو. دونك انا وريتكم كلشي دو ا ازيد في هاد لا فيديو. ما وريتكمش حاجه وحده بغيت نوريها لكم في الانترو اللي هي لو شامبوان كو جوتيليز اي لو كونديشنر. الوغ جو جوتيليز هاد جوج دو شي جون فريدا. سي لو فريز ايز conditioner et hada en même temps le shampoing dialo. Alors hado c'est pas des shampoings clean. Je sais que pour les boucles là d'après the curly hair method خاصكم تستعملوا داكشي اللي ما فيهش بارابين صوديوم داكشي كله. Franchement j'ai testé des shampoings clean et ما داروا لي حتى حاجه شعري. Bon j'ai pas apprécié. انا ابري نتوما الا بغيتو تختاروا parmi les shampoings que j'ai utilisé celui de Shea Moisture c'est une marque très connue spécialisée في les cheveux bouclés. نخليه لكم هنايا. اي فرانشمون ما عجبتنيش ليكسبيريونس في الدوش فريمون ما عجبتنيش وما شفتش فرق شاسع. دوكو رجعت لي شامبوان عاديين. باغ كونطخ لي كريم وداكشي اللي كنخلي في شعري بوندون توت لا سيمين اي سون كلين. مي هادو جو مي سوي ديت كو بون شامبوان ou le conditioner تيتغسلو دونك سا سير ا ريان. جو سي كو سي با كوم سا كو سا مارش ولكن المهم انا هكا هادشي خدم لي نتوما يمكن ما يخدملكمش. هما الشامبوان وداكشي اللي كنستعمل. Ou voilà, je vous laisse alors avec la vidéo que j'ai filmée le البارح. Hi, this is Past Habiba. Alors, بحال اللي قلت لكم في الانترو غادي نوريكم exactement qu'est-ce que je fais ملي تنخرج من لا دوش. بعدا ريغل نيميرو 1 اللي جو كرو تكونوا كتسمعوها بارتو هي jamais au grand jamais utiliser une serviette عاديه. هي ان تيشيرت اون كوتون بحال اللي انا دايره دابا ou bien une serviette microfibre. انا ما عنديش دوكو كان عندكم تيشيرت ديال القطن ça fait l'affaire. Deuxième chose très importante هو ان شعركم خاصو يكون فريمون فازق. quand je dis فازق genre كيقطر بالماء ليترالمون. دونك انا شعري راه نشف واحد شويه ملي درتو في التيشيرت. avant de نفزقو je vais le brosser rapidement بحال ديما من التحت للفوق كمسا ما يكونش بزاف ديال التهراس ديال الشعر. الوغ اون فوا كنسرح المشطه العاديه كننساها فريمون كننساها. اي دوغينافون اون فا يوتيليزي كو لا دينمن براش في كلشي جوغ المشطه الاخرى اوبلييلا. دونك انا اش غندير فوطه تحت من حوايجي حيت اش غادي كما قلت لكم غنفزقو شعرنا فريمون غنفزقوه. دونك انا جيم با بغيت زعما حوايجي يفزقو صافي على لا فيديو. غادي نفزق شعري فريمون نفزقو وغادي نرجع غنخدم معكم اون بارتي في لا كاميرا اي اون بارتي اوف كام.
على هاد النوع ديال الفزاك كنهضر، راه باين الفرق انورم. انا غادي نوريكم لي برودوي كو جوتيليز، ولكن سا فو با دير كو غيخدموا للجميع ولا الكرولز ديال الناس كلهم، مي اللي غيخدم لكلشي هي الطريقه ولا كيفاش غتستفوا لي برودوي ديالكم. ديما كنبداو بان ليفين كونديشنر اللي غادي يدغاطي الشعر هو اون بلان سيمين. ثاني حاجه كنديرو هي الكيرل كريم، هي لا كريم باش كنبوكلو الشعر. ثالث حاجه هي فور ذا هولد اللي هي سوا ان جيل ولا اون موس. انا راه درت ليفين كونديشنر ديالي، انا غنصور لكم ندير لكم هنايا، ما عرفتش فين هو دابا، راه ما عرفتش فين حطيتو عاد دابا. بسم الله الرحمن الرحيم. ثاني حاجه شنو قلنا هي لا كريم. دونك انا جوتيليز هاد لا كريم هادي ديال اكتيفيلون. فوالا هاد لو بو فيه شحال فيه ما عرفتش شحال فيه، فيه 300 ml et il est à je crois 7 € شحال، يعني سي با شير دو تو et سي 100% ناتوريل، فيه حتى حاجه خايبه et en plus فيه بزاف ديال الغليسيرين وداكشي اللي كيهيدراتي لا بو. سيرو بشويه بشويه، ما تديروش لا كريم بزاف حيت درتو لا كريم بزاف الشعر كيتقال. دونك فوالا اي غادي نطيريها بارطون كامسا باش ما كيكونش الفريز. فوالا هكا طلع واحد شويه للفوق ماشي بزاف، ما طلعوش حتى لاغاسين. قلت لكم ما نعاودوش نستعملوا المشطه الاخرى، نستعملوا هاد المشطه هادي سميتها دايموند براش اللي سبيسيالمون بور لي بوكل. اي باش زوينه سي كو فاش كتمشطوا بها خاص عندكم بعدا يكون مسرح، باسكو هي ما كتسرحش، مي باش كتمشطوا كتدير البرودوي بارطون باش كيكون كل زغيبه فيها اسي دو برودوي. وهذا هو لو تروك لو بلوز امبورطون، خص شعركم يكون فولي كوتد. اي لا غنبداو في الطريقه ديال لي بوكل. الوغ اول حاجه غادي ندير هي يفو توجور ترافايي بالطريفات. ما يمكنلكمش تخدموا شعركم كله دقه واحده، سي امبوسيبل، حيت الا درتوها ما غاديش يكون لا ديفينيسيون في الشعر كامل. دونك فوالا قسمت شعري. اي لا كيسكو جو في فير، هادي لا بارتي لا بلوز امبورطونط هي نورمالمون الا كنتو شعركم بوكلي غتكونوا كتعرفوا واحد الطريقه سميتها فينجر كويلين، اللي هي كتاخذوا الطريفات ديال الشعر ديالكم بحال هكا كتصوبوهم بيديكم. سا برون انورمومون دو طون، مي الا كان عندكم الدايموند براش فو بوفي لا فير نفس الطريقه، ولكن هي بدايموند براش دوكو سا برون با اسي طون نهائيا. انا قررت لكم كتاخذوا ان بون بوت الشعر بحال هكا كتجروه بسيز، كتاخذوا ان بون ديال الشعر كتجرو كتبداو تدورو. فوالا كدورو دورو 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 دورو، فاش كتوصلوا للتالي تتقلبوا كمسا اي تديروا بحال هكا اي اوب. شفتوها سباغيتيه. دونك هاد سباغيتيه هادي جو لا ميتر كمسا يوز كرونشيت. خاصكم تسمعوا هاد الصوت، هاد الصوت هو كلشي. اي غادي تخليوها بحال هكا اي كمسا غادي تصوبوا شعركم كله ليترالمون كله. دونك غادي نعاود ناخذ طريف ديال الشعر. انا غادي ندير معكم ان بتي بو اون سلو موشن. الوغ كنديروا لا بروس من اللور، غير كتزيدوا واحد شويه صبر، غير كتزيدوا ان تو بتي بو، كتبداو تدوروا باش الشعر ما يفلتش من لا بروس. فوالا كمسا تقلبوا اي اوب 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 اوب. فوالا اي اون سكرانش البتيت سباغيتيه. فوالا اي كتصوبوا شعركم كله هكا. دونك انا سي ديفيسيل بور موا دو فيغ سا في الكاميرا، غادي نمشي نصوبو ونرجع لكم باش نكملو. فوالا هاد القنت مصوب، هاد القنت ما مصوبتش. جو مو سوي ديت نوريكم هاد القنت كله ومن بعد نمشي نصوب القنت الاخر باسكو سا برون انورمون دو طون حق الله. مي فوالا الوغ هكا عندنا هكا سباغيتيات كاملين، شفتوهم كي دايرين بحال سباغيتيات. الوغ كيسكو جو في سي كو جو برون الجيل نفس لا مارك ديال ما كريم ديال اكتيفيلون. il est trop bien. Je l'utilise même pour baby hairs ديالي باسكو ديما كتسولوني شنو كندير، كنستعمل هذا. اللي زوين فيه هو انا ما كيبقاش شعرك قاصح. فوالا دونك جو ميتر اون كونتيتي بحال هكا، غادي نديرها بحال هكا ليدي and I will scrunch the hell out of هادو. بعدا غادي ندير بحال هكا praying hands
باش نكوتيه من بعد. شفتوا هاد الصوص هذا الا ما دارش شعركم هاد الصوص صافي كو ما درتو حتى وزه. اي دابا غادي نمشي نصاوب انا هاد القنت هذا غادي تخليو شعركم ينشف. انا كيعجبني ندير هاد القضيه هادي نهار الحد ملي تيكون عندي فريمون ما يدار كنجلس وكتخلي سيروا ديروا اللي بغيتو، قراو كتاب، جمعوا الدار، وصلوا الماء، طيبوا مبغيتكمش تخرجوا بهاد الحاله مي فوالا فو دافي كومبري. داكشي كله اللي خاصو يدار اللي خاصكم تضيعوا فيه الوقت ديروه، حيت ما خاصكمش تقصوا في شعركم تينشف كومبليتلي تينشف فريمون، حيت الا قصتو فيه هو مازال ما ناشفش غادي تكرييتيو you are gonna create frizz. هما داك الشعرات الشطبابط اللي كيكونوا بارتو اي سي باسكو حنا اون فو ديفينيشن افيك دو فوليوم. دونك انا غنمشي نصاوب الجهه الاخرى. هاي this is me. الوغ بحال اللي قلت لكم غادي نتسنى تينشف هادشي 100% فريمون ما نقيسوش اي عاد غنرجع نوريكم كيفاش غنحلوهم شويه بشويه. بيان سور ما نخليوهمش بحال هكا. An eternity later. And we are back après quelques heures. حنا ناشفين، شعري ناشف. دابا شنو غنبدا ندير؟ obviously je vais prendre des petites mèches بحال هكا et غادي نبدا نفرقهم comme ça بشويه ماشي بجهد، genre اسيو شويه بشويه comme ça ما يتفسدوش لي بوكل. alors this is it. انا غنديكم الهيه باش تشوفوا انكور بلوس. المهم انا تيعجبني النهار الاول ديال الغسيل ديال الشعر نخلي جوغ ما نحلهمش كلهم، جوغ نحل شي وحدين زعما نحلهم ولكن ماشي رقيقين بزاف باسكو افيك لو طون د لا سيمين بيسكو ما كنغسلش شعري انا كل نهار عاد كيتحلوا ناتوريلمون. دونك فوالا نديكم شميشه تشوفوا كومون سي تري جولي. ان بتي كونساي الا لقيتو راسكم بلي استعملتو بزاف ديال الجل اي بلي مازال كاين واحد الكرانش واحد شويه، ديروا شويه ديال الزيت في يديكم تسخنوها مزيان اي كرانشيو بها شعركم اي كومسا داك الكاس اللي كيكون ديال الجل كيزول وصافي. Pictures with my body. Alors voilà, ça c'était la vidéo ديال اليوم. جيسبر تكون عجبتكم وجيسبر تكونوا استفدتوا شويه. جيسبر اوسي كو غادي تستعملوا هاد الطريقه وغتردوا عليا الخبار. الا بغيتو ندير لكم اون فيرسيون بلو كورت بحال اللي قلت لكم ملي كيكون مزروبه ما عنديش الوقت كله باش نتسنى شعري ينشف بحال هكاك، ديت لو موا ان كومونتير جو فيل فير وصافي. دونك هذا هو شعري. هاد لا فيديو مصوره لو لوندومان يعني نهار الثاني مور ما نشف شعري. اي مور جو تروف كو النهار الثاني كيكون حسن انا في شعري على النهار الاول. بلوس دو فوليوم وبزاف ديال الحوايج. المهم انا مازال كنكتشف، مازال بغيت بلوس دو فوليوم حقت لا في شعري، مازال ما لقيتش كيفاش. ملي غنلقى غنرد عليكم الخبار. مي فوالا vous pouvez voir بلي لا ديفينيسيون elle est là نعست عادي بحال ايتها الناس، ما درت حتى حاجه فوق راسي. I didn't use خديه ديال سلك ني ريان دو تو، فريمون نعست نورمال اي الشكل ديال شعري بقى هو هذاك. هادشي باش زوينه فريمون هاد لا ميثود. اي اوسي شنو كيوقع سكو ملي كنشوف بلي مثلا النهار الثالث ولا النهار الرابع ديال من بعد الدوش، حيت انا تنغسل مره واحده شعري في السيمانه باي ذا واي، اي خاصني ندفع لي بوكل ديالي اكثر طريقه ممكنه انهم يبقاو مزيانين حتى الشامبو داير لي موراه. دونك هاد الطريقه باش زوينه سكو ملي تشوف بلي لي بوكل ديالي عياو داكشي مثلا في النهار الثالث ولا النهار الرابع يسوفي فريمون يسوفي دو فابوريزي شويه ديال الماء اي لا بوكل كترجع نيشان لبلاصتها بالطريقه باش بوكليتيوها في الاول. دونك سكي ترو سامبا هادي الحقيقه وصافي. هادشي اللي كاين. هذا كانت لا فيديو ديال اليوم. انا مشيت بحالي هضرت شويه بزاف، je suis très désolée mais here is all the love, the kisses and the hugs for you guys. Bye.